السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم ومرحبا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البنات توحشتكم، شكون فيكم اللي توحشني ينزل لي هنا في التعليق ويقول لي انا توحشتك اسماء. مده هذه ما نزلت فيديوهات، اشتقت اليكم واشتقت اليوتيوب واشتقت الفيديوهات ننزلهم. المهم بعد غياب طويل لظروف رجعت معكم ورجعت لكم في هذا الفيديو الزوين نشهيكم فيه الرايب البلدية. البنات تيجي من الالذ ما يكون، ساهل، طريقه سهلة، ما تحتاج لا مكونات لا وصفه لا خلطه لا حتى حاجة. تجيبوا الحليب البلدي ديال البقر، يكون من مصدر موثوق منه انه مزيان، تصفيوه مزيان بشي كتانه ديال حياتي باش ما يكونش شي شعيرات ديال البقر ولا شي حاجة ولا شي حاجة مهمة زوائد. وتتخليوه المدة ديال يومين حتى 3 ايام. الا كان الحال سخون في ساعة تيريب، كان الحال بارد راه تيطلب شوية ديال الوقت. المهم تتشوفوه في هذا الشكل هذا، تيجي ما شاء الله طبيعي صحي، فيه بزاف البروتينات. المهم انك تتاكلوا شي حاجة ديال الدار مصايبينها على يديكم بلا سكر، تيجي بنين. ديروه يبرد وصافي وتاكلوه وبالصحه والراحة. ومن تيروب بحال هكا تيجي هاد الكتلة ديالو تتولي هكا كثيفة، تديروه في زليفات، واللي تيبغيه بارد يديروه في الثلاجة تيبرد، واللي ما تيبغيه هكاك طبيعي راه تاكلو طبيعي. حنا كليناه طبيعي جا بنين ولذيذ، وبالاخص قلت لكم ديال الحال بارد تيكون بنين، ما تيجيش محمض. مازال دابا في الحرارة الحال سخون، ما تخلوش مده طويلة، النهار الاول النهار الثاني صافي الثالث تنخدوه، يومين صافي تنخدوه وصافي. تناخدو حنا هاد الرايب هكا ناكلوه، ومن بعد داكشي اللي تيشيط هذاك الوجه اللي كنت حيدت في الاول صافي تنديرو مع البقية وتنخدو تنخرجو منو زبيده وتنشربو البينة وناخدو زبيده وناكلو الرايب. نتمنى هذا الفيديو خفيف ظريف يكون عجبكم. لا عجبكم ما تنسونيش بال like وتبارطاجيو لي القناة بين الاهل والحباب والصحاب باش تعم فائدة. واللي توحشني يبان لي في التعليق يقول لي اسماء انا توحشتك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.